عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Réussir mon bac. درس اليوم باش نعملو الترتيب والمقارنة في R. Donc قبل ما نبداو في الدرس نتاعنا، حبيت نذكر بحاجتين شفناهم قبل. Donc عندنا قاعدة تقول كي يبدا عندنا A إلا B أكبر أو يساوي لصفر، donc هذا يعني اللي A أكبر أو يساوي ل B. Donc هنا كي جيت عندي أكبر قطعا، donc نزيد هنا تولي أكبر قطعا. Donc هنا عندي أكبر أو يساوي، donc كيف كيف هنا أكبر أو يساوي. Donc يبدا عندي A إلا B أكبر أو يساوي لصفر، donc الأولى تولي أكبر من الثانية. Donc هنا ناخذ exemple صغير، معناها ناخذ عدد الفرق بين زوج أعداد لازم يكون موجب. Par exemple هنا 10 إلا 5 أكبر أو يساوي لصفر، donc هي بالطبيعة هي 5، أكبر يساوي صفر. Donc كيما تشوفوا، donc هذاك logiquement 10 أكبر أو يساوي ل5. والعكس بالعكس، لو كان جيت عندي A إلا B أصغر أو يساوي لصفر، donc هذا يعني اللي A أصغر أو يساوي ل B. كيف كيف نعكسها، donc نحط 5 إلا 10 أصغر من صفر خاطر هي إلا 5، donc هذا يعني اللي donc في الحالة نتاعي B هي 10، donc 10 أكبر أو يساوي ل5. Voilà، donc هذا كله معروف، أما juste حبيت نذكر فيه شوية. وتوا نتعداو الحاجات جدد. Donc هنا القاعدة الأولى نتاعنا تقول OK كي يبدا عندي x أكبر من y، d'accord، donc هذا يعني اللي x كما قلنا أكبر من y، donc نجم نزيدو أي عدد نحب عليه. Par exemple هنا نزيدو t هنا ونزيد t هنا. كي نزيد هنا par exemple نقولو هنا 6، زيد نجم نزيد هنا 6. كي نزيد هنا 7، نزيد هنا 7. كي نقص هنا 5، نقص هنا 5. كيف كيف، donc هنا كي عندي x إلا 3 يبقى y، معناها x إلا 3 يبقى أكبر من y إلا 3، معناها أي عدد نزيدوه لهنا لازم نزيدوه لهنا. هذه الحالة الأولى. والحالة الثانية، donc هنا نقولو اللي كيف كيف كي يبدا عندنا x أكبر من y، توا قاعدة أخرى بنزيدو باش نقولو كي يبدا عندي z أكبر من t، donc هنا يعني هذا كله، هذا يعني بالطبيعة x و z مع بعضهم، x مع z أكبر قطعا من t و y مع t. Donc هنا ناخذ exemple صغار نشوفوا بالحق est-ce que هي بالحق ولا. Donc هنا ناخذ أكبر 5 أكبر أو يساوي من 5 مثال، donc بالطبيعة 5 يساوي 5. وهنا ناخذ 3 أكبر قطعا من 1، donc هنا بالطبيعة 5 مع 3 أكبر من 5 مع 1، اللي هي هنا 13 وهنا تجيني 11. Donc هذاك علاش القاعدة دي هي صحيحة. Donc هنا l'idée من الأول سهلة برشا، والثانية هنا juste نثبتو شكون أكبر من شكون. Donc كاين جات مثلا هنا نفسخ شوية. كان جيت مثلا t أكبر من z، donc هنا ما نجمش نقول اللي x مع z أكبر من x مع z، لا، مع t مع y. Donc هنا ما نجمش نقول هكاك على خاطر هي في الحالة الأولى هذيا تربح، donc t تربح، والحالة الثانية x تربح. Donc هنا لازم نجمع x مع t مع بعضهم، donc زوج رابحين هما نجمعهم، اللي هي x مع t تعطيني z مع y. في الحالة هذه صحيحة، وهنا ما نجمش نقول هذاك، donc نفسخها direct توا باش ما ندخلوش بعضنا. Voilà، هذا هو بالنسبة للترتيب والمقارنة بالنسبة للجمع والطرح. وتوا كي يبدا عندي مثلا نتعديو توا لحاجة أخرى اللي هي في الضرب. Donc هنا أول قاعدة تقولي كي يبدا عندي مثلا هنا x أكبر من y، d'accord، donc هنا توا وعندي t موجب، d'accord، donc هنا باش يكون t يساوي مثلا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 5.5، لازم يكون موجب، d'accord. Donc تولي هنا هذا يعني اللي x في t يبقى أكبر من y في t، d'accord. Donc هنا الحالة الأولى هذيا وقت t. موجب. طب شوفوا حالة ثانية وقت اللي t سالب، t مثال يساوي إلا 1 ولا إلا 17.5 ولا إلا 100، عدد اللي نحبو عليه، أما المهم لازم يكون سالب. donc هذايا كي يبدا عندي كيما قلنا donc x أكبر من y و t سالب، هذا يعني donc هنايا المقارنة هذايا العلامة هذايا باش تقلب، donc تولي x في t y في t، donc x ما عادش أكبر، تولي y في t أكبر على خاطر هذايا سالب ولا. donc هنا ناخذ زوز أمثلة اللي قلناه توا. هنا الحالة الأولى تقول وقت اللي x مثلا 3 أكبر من 1 و t يساوي 5، donc 5 في 3، هذه 5 في 3 وهذه 5 في 1، donc هنا تولي لي 15 وهنا تولي لي 5، donc 15 أكبر من 5. هذاك علاش الحالة الأولى هكاي. donc نعديو الحالة الثانية هي كيف كيف، donc 3 وهنا 1 وهنا t ناخذوها إلا 5، نقولو donc هنا إلا 5 في 3 وهنا إلا 5 في 1، donc هنا إلا 15، donc هذه كالعادة في، وهذه إلا 5، donc هنا بالطبيعة هنا 0 وهنا إلا 5 وهنا إلا 15، donc إلا 5 أقرب للصفر من إلا 15، donc هذاك علاش إلا 5 أكبر من إلا 15 كيف كيف بالنسبة لنا. donc هذه هي القاعدة اللي قالت لنا. donc هنا زيد نعملو exercice صغرون نتاع من الكتاب نتاعنا، هي يظهر صفحة 62 وإلا صفحة 68، عندي صفحة 68 exercice 3، وهنا عندي مثلا قال لي قارن 17 على 3، وهنا A وهنا 17 على 3 B. donc أول حاجة نشوفوها، نشوفو اللي 17 على 3، 17 على 3 هنا يتعاودو كيف كيف، donc هنا هذوما زوز كيف كيف، donc منسحقش نعاود، معناها يكفي باش نقارن A و B. donc هو قال لي في ال exercice من الأول، قال نعتبر A و B عددين حقيقيين حيث B، donc هنا B أكبر أو يساوي لي A. donc هنا بعد قال لي قارن العبارتين في كل حالة من الحالات التالية. donc أول حالة قلنا هذه كما تشوفوا هنا 17 على 3 وهنا 17 على 3 يتعاودوا كيف كيف، donc يكفي باش نقارن A و B. donc قال لي اللي هو B أكبر أو يساوي لي A، donc هنا كيف كيف 17 على 3، 17 على 3 أكبر أو يساوي من 17 على 3 على A. علاش؟ على خاطر هذه A اللي هو ال t نتاعنا موجب، d'accord. donc ميهمنيش علاش من 17 على 3 ولا أي عدد، أما لازم مهم هنا نشوف فيه هذا الموجب. كان جاي سالب راني قلبت، d'accord. donc هذيك هي الحالة الأولى. نشوف توا الحالة الثانية. donc هنا فما exercice آخر، donc هنا voilà نعديو للآخر مثال ثالث، وهنا قال لي كي يبدا عندي إلا pi A وهنا إلا pi B، voilà. donc هنا نعاودو نخرجو من هذه باش نقولو احنا B أكبر أو يساوي لي A، donc pi نعرفوه هي 3.14 فاصل bla bla، donc هنا pi في B أكبر أو يساوي من pi في A، أما هنا توا هذايا موجب سالب هذايا، donc هذايا إلا، donc هنا كيفاش نحط إلا وإلا، إلا pi B وهنا إلا pi A، donc هنا نقلب juste نخليها اليساوي. donc voilà هذا هو بالنسبة لل حابين نقولو. donc هنا باش نعديو نشوفو مقارنة تاع مقلوب عددين. donc قبل كل شيء نذكر معناها مقلوب، هي مقلوب يقول معناها كي يبدا عندي مثلا مقلوب 3 هو 1 على 3، مقلوب 2 على 3 هو 3 على 2، يقول. donc هي كما نقولو مثلا A مقلوب نتاعها B، هذا لازم يعني معناها اللي A في B يساوي 1. donc نجي نشوفو هنا 3 في 1 على 3 اللي هي 3 على 3 اللي هي 1، donc كيف كيف هنا 2 على 3، 3 على 2 هي تساوي 2 في 3، وهنا 3 في 2، donc هنا تساوي 6 على 6 كيف كيف تساوي 1. donc هذا معناها مقلوب. تو نشوفو نقارنو مقلوب عددين. Donc هنا اول exemple ناخذو اللي هو ناخذ par exemple 10، d'accord، وهنا المقلوب نتاعو هو 1/10. Donc هو 1/10 في الحقيقة 0.1، d'accord. Donc هنا باش نقارنو توا 10 و0.1، بالطبيعة ال10 أكبر. Donc هذا كيف كيف بالنسبة لاثنين، كيبدا عندي 2 ومقلوب نتاعو هو 1/2. Donc 1/2 هي 0.5. Donc باش نقارن 2 و0.5، donc بالطبيعة 2 أكبر. Voilà، donc والعكس بالعكس بالطبيعة. كان جيت عندي par exemple، ناخو exemple آخر، كان عندي 0.5 والمقلوب نتاعو هو 1.0 على 5، 1 على 0.5، واللي هي هنا 2، خاطر المقلوب نتاعها كالعادة يرجع نفسه. Donc هنا كيف كيف هي هكا. هذا هو بالنسبة للمقلوب. Donc هنا نشوفو نقارنو كي يبدا عندي هنا 10 وهنا عندي 2، بالطبيعة هنا ال10 أكبر من 2. توا نحبو نشوفو المقلوب نتاعهم. المقلوب نتاعهم هذايا 1/10 اللي هي 0.1، والمقلوب نتاعها هو، ناخذ لون آخر، ناخذ مثلا أزرق، 1/2 واللي هي 0.5. Donc توا بقالي باش نقارن كان 0.1 و0.5. Donc بالطبيعة 0.5 أكبر من 0.1. Donc ذاك علاش معناها autrement dit اللي احنا قلبناها لهنا. Donc هنا كانت 10 أكبر، أما كي نعمل مقلوب، donc واحد على هو نقلبو زادا العلامة. Donc هذا هو بالنسبة للمقارنة بتاع مقلوب. وتوا نتعداو نشوفو مقارنة مربع عددين حقيقيين. Donc هنا كي يبدا عندي المربع متاع عدد هو مثلا عندي 5، المربع متاع 5 هو 5 قوة 2، بالطبيعة هو 25. Donc عندنا 1 قوة 2، 2 قوة 2، 3 قوة 2، 4 قوة 2، 5 قوة 2. مش نكتبهم كلهم، أما juste هذي 1، 4، 9، 16. Donc هذوما الكل لازم يكونوا واضحين في مخاخكم، معناها ما تخممش باش تكتبها. Donc هذوما كلهم واضحين يبداو، نتصور روحي مغلوطش هكا. Donc 81 وبعد جيك 100 وبعد 121 حسيب. Donc هنا كي باش نقارنو مثلا هنا je m'intéresse par exemple هنا في 3 وهنا في 6. Donc 3 أصغر من 6. كيف كيف توا كيف باش نحط 6 قوة 2، توا نحب 6 قوة 2 و3 قوة 2 كيف كيف. Donc هنا نشوف فيها 36 وهنا نشوف فيها 9. Donc هنا بالطبيعة زادا 36 أكبر من 9. هذا في الحالة كي يبدا ذي موجب. أما كي يبدا عندي توا هنا، نعرفو احنا قبل شفنا كي يبدا عندي مثلا 1 قوة 2 هي يساوي 1، وشفنا زادا اللي 1 قوة 2 إلا 1، يعني كلها قوة 2 هي زادا 1، d'accord. وهنا رد بالكم فما فرق كبير ما بين هذه وهذه. Donc هنا هذوما زوز مش كيف كيف. Donc هذه بالطبيعة تجيك إلا 1. Donc هذه وهذه مش كيف كيف. هذه حاجة الأولى. Donc هنا نحب نقارن ما بين المربع نتاع زوز عددين معناها سالبين. Donc هنا مثلا إلا 6 وهنا إلا 3. Donc بالطبيعة كالعادة هنا قلنا إلا 3 أكبر من إلا 6. Donc هنا باش نعملو القوة نتاعها. Donc هنا المربع نتاعهم إلا قوة 2 وهنا إلا 3 قوة 2. Donc هنا تولي ترجع 9 وهنا 36. Donc هنا قلبنا. Donc كي يبدا عدد سالب نقلبو، sinon ما نقلبوش. Donc هذا هو بالنسبة لل مقارنة تاع مربع عددين حقيقيين. توا نتعداو شوية قواعد juste نتاع الهرم. Par exemple الهرم، عندنا قاعدة نتاع الهرم، هو بالكبير ال volume هذا، معناها الحجم، اللي هو 1/3 B fois H. Donc معناها B معناها هي ال base في الحقيقة، وال H معناها la hauteur. Donc هنا فما عندنا زوز أمثلة نتاع base، اللي هي عندنا soit ال base. Donc الهرم هو pyramide، معناها كي. يشبه هكا، donc هكا يبدا، voilà. Donc هنا عندنا حاجتين. Donc الحاجة الأولى اللي هو ال base نتاعو مربع، معناه هذا باش حطيتو juste نغزرو من فوق de façon تجيني هكا. Donc هذا هو، هي هذي. ومن بعد عندنا حاجة أخرى اللي هي هذي، تبدا هكا مثلا. Donc pyramide تاع مصر هو كيما هكا، مربع بالضبط، وهذايا زاد تسمى هرم. Donc شوفوا ال base هنا مربع، donc هنا A، donc A A A، وهنا A B A B، وهي مستطيل. Donc هنا في الحقيقة هذا يظهر هكا، وهذا هكا مربع نتاعو كما قلنا، donc يظهر هكا. باهي، donc هنا ال base نتاعو هي هذه. Donc هنا اش كيفاش نقولو؟ Donc هنا في الحالة، donc هنا ال base نتاع المستطيل هي A في B، وهنا ال B نتاعو A في A، معناها A قوة 2. Donc هذاك هو الفرق بين زوز les deux bases. ومن بعد la hauteur هو juste تحسب la hauteur هذا، donc يعطيها لك لا محالة أكثرية، ولا كي ما يعطيهالكش يعطيك ال volume ويقول لك لوج لي la hauteur. Donc إذا نجمو نخدمو في forme أخرين، donc كيما قلنا هنا لازم ديما وحدة نلوجو عليها، الباقي الكل لازم تكون معطى. Donc هنا في الحالة هذه كي يعطيني ال V، كي يعطيني معناها نحب نلوج على ال V، يعطيني B و H، donc نعمل القاعدة هذه directe. كي نحب توا B، donc B باش تجيني هي 3 V على H، OK. Donc هنا H كي نحب نلوج على H هي زادا تساوي كيف كيف 3 V على B. Donc هذا هو. ومن بعد كان نحب نثبت في ال résultat نتاعي زادا لازم تكون B في H على V لازم تكون 3. Donc ثم sont d'autres formules تنجمو تثبتو بيهم. ومن بعد نتعداو للكورة، الحجم نتاع الكورة. Donc كورة هي تبدا فيها حجم كيما الدائرة، ما juste منفوخة كي الكورة معناها بالضبط. Donc هنا نحاول نصورها هنا، تبدا هكا في الحقيقة، ومن بعد عندها شعاع بالطبيعة وقطر. Donc هكا تبدا تراوة. Donc voilà كيما البيسة كيما الكورة كيما اللي تحب عليه. Donc عندها القاعدة نتاعها معروفة. Donc هنا في الحجم نتاعو 4 على 3 pi في R قوة 3. Donc هنا pi معروفة، pi هي 3.14، سواء فما عباد تكتب 3.14 هكا هو، ولا في ال calculatrice مكتوبة déjà عندنا فلسة هنا pi ولا فوقها pi، donc ça dépend من ال calculatrice. باهي، تو هنا نحبو ال R اش معناها. Donc ال R هي نمشيو لل centre ومن بعد نمشيو هو المسافة هذه. Donc من ال centre أي point من بوينات. Donc هذه هي كيما هذه كيما هذه كيما هذه كيما هذه كيما هذه كيما تحب عليها أنت. Donc هذا هو بالنسبة للكرة. وبقى لي donc هنا كي يقول لي par exemple عندي R عندك يساوي 3، نقول donc هنا يجي V يساوي 4 على 3 في 3.14 في 3 قوة 3، d'accord. Donc هنا تساوي باش تجيك، ولا تنجم حتى نخليها في forme pi. Donc هنا خاطر ما عنديش calculatrice، donc باش نخليها في forme pi. Donc هنا pi تبقى، ومن بعد donc هنا 4 في 3 في 3 في 3 على 3 pi، وهنا نفسخ 3 الفوقاني نفسخ 3 اللوطاني، donc خاطرها في 1، 3 على 3 تساوي 1، تبقى لي 4 في 3 اللي هي 12، donc 12 في 3 هي 36، donc هنا 36 pi. وهنا لازم c'est très important، مثلا كي قال لي هنا سنتيمتر، عطاني ال R هي 3 سنتيمتر، donc هنا نحط له 3 سنتيمتر مكعب على خاطر حجم. كان عطاني هنا متر، donc نحطو متر مكعب. Donc هنا نذكر نعملو خلاصة صغيرة، وكي يبدا عندي هنا donc هنا. مسافة، donc هنا باش نحكيو عليها بالمتر ولا سنتيمتر ولا ديسيمتر ولا كيلومتر كيما نحبو احنا. اما كي يبدا عندنا مساحة، donc هنا تولي ديسيمتر قوة 2، سنتيمتر قوة 2 مربع، donc متر مربع ولا كيلومتر مربع. donc هنا مسافة هي على فكرة مثلا من البلاصة للبلاصة، donc خط برك، والمساحة هي باش تكون مساحة أرض، donc الداخلاني. ومن بعد الحجم اللي كنا تو نشوفو فيه هو الحجم اللي هو مثلا هكا، اللي نحب نشوفو الداخلاني نتاع ال cube هذايا. donc هنا كيلومتر قوة 3، donc متر مكعب، سنتيمتر مكعب ولا ديسيمتر مكعب، معناها ديما قوة 3. voilà، donc هذه هي بالنسبة للكرة. واخر حاجة donc نرجعو من قبل نكمل الفيديو هذه، donc عندنا زوز قواعد نستغلوهم. donc هنا الأولى تقول كي يبدا عندي القيمة المطلقة متاع x أصغر من القيمة المطلقة متاع y، هذا يعني ما نجمش نقول اللي y أكبر من x، أما نجم نقول اللي x قوة 2 أكبر من y قوة 2. علاش؟ donc par exemple هنا القيمة المطلقة متاع 2 أصغر من القيمة المطلقة متاع 3، d'accord؟ أما هذه donc واضحة، هذه 2 وهذه 3. أما كي تبدا هنا مثلا القيمة المطلقة متاع x هي 2 والقيمة المطلقة متاع y هي 3، donc هنا رد بالكم خاطر نازلة كي تبدا عندي y إلا 3، معناها y تزيد شكون هنا إلا 3. هذاك علاش ما نجمش نقول اللي x أصغر من y، على خاطر هنا y في الحالة هذه 3 وهذه 2، donc هذه غلط. أما نجم نقول اللي 3 إلا 3 قوة 2 أكبر من 2 قوة 2، donc هنا 4 من 9، donc هنا نجم نقول. voilà، هذه بالنسبة ل A. تعطيو توا آخر حاجة في الفيديو هذه واللي هي تحكي B. كي يبدا توا عندي x أصغر أو يساوي ل y، هذا يعني اللي الجذر التربيعي متاع x هو أصغر من الجذر التربيعي متاع y. voilà، donc هنا كي يبدا عندي مثلا نقول هنا مثلا 36 بالطبيعة أصغر من 49، donc هذا يعني الجذر التربيعي متاع 36 والجذر التربيعي متاع 49 هكا، donc هذايا تساوي 7 وهذايا تساوي 6، donc بالطبيعة 7 أكبر من 6. voilà، donc هذه بالنسبة للفيديو. donc عندكم questions اخرين، juste اكتبوا commentaire وابعثوا لنا كان تحبوا نفسر لكم des exercices اخرين ولا اللي تحبوا عليه. تشاو.